أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. ما شاء الله. يا واتقوا الله إن الله خبير بما ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم ولا لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله